على فكرة يعني ثلاث ارباع لبنانية سوريين على فكرة، مشان ما نقعد نفوت بهي القصة يعني. اصلا على فكرة وقت بينزلوا لبنانية يوم الاحد لعنا على الشام على فكرة بيقشوا كل شيء من الاسواق يعني، ان كان بهارات ان كان كل شيء. اي يعني بس انه هلا هذا شيء وهذا شيء، هذا شيء وهذا شيء. لا بالعكس على فكرة كيف؟ يعني انت في شيء اسمه حك لي لحك لك يعني. انا اذا بعاملك منيح بدك تعاملني منيح. يعني مرة على الحدود واحد قال لي شو جايين لعنا هون تسرقونا؟ إلي قال لي يعني مو لقايل لشخص عادي، قلت له لا جايين نحط مصاري عنكم ونطلع. يعني اي واحد بيطلع من عنا من هون من سوريا بيحط له يومين ثلاثة بيقعد بيحط له مليون ليرة. ايه بس كمان في كثير سوريين عم يشتغلوا في لبنان، عم امورهم منيحة، وكثير في لبنانيين على فكرة يعني ثلاث ارباع لبنانية سوريين على فكرة، مشان ما نقعد نفوت بهي القصة يعني. اصلا على فكرة وقت بينزلوا لبنانية يوم الاحد لعنا على الشام على فكرة بيقشوا كل شيء من الاسواق يعني، ان كان بهارات ان كان كل شيء. ايه بس انه هلا هذا شيء وهذا شيء، هذا شيء وهذا شيء. لا.